بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم سبحان العظيم الباقي يا بديع يا رفيع سبحان العظيم الباقي يا مفيد يا مدبر سبحان العظيم الباقي يا بعيد يا قريب سبحان العظيم الباقي يا حنان يا منان سبحان العظيم الباقي يا وكيل يا كفيل سبحان العظيم الباقي يا مؤمن يا مهيمن سبحان العظيم الباقي يا قدوس يا سلام سبحان العظيم الباقي يا رقيب يا حسيب سبحان العظيم الباقي حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع سبحان الله بالغدو والآصال سبحان الله بالعشي والإبكار فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت سبحان الحي الذي لا يموت سبحان القائم الدائم سبحان الله الحي القيوم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اغفر لي لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له مسلمون لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له مخلصون لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له عابدون لا إله إلا الله محمد رسول الله علي ولي الله وصلى الله على خير خلقه ومظهر لطفه محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له
أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت يا علي يا عظيم سبحان الرقيب الحفيظ يا منيع يا سميع سبحان الرقيب الحفيظ يا بديع يا رفيع سبحان الرقيب الحفيظ يا معيد يا مبيد سبحان الرقيب الحفيظ يا بعيد يا قريب سبحان الرقيب الحفيظ يا حنان يا منان سبحان الرقيب الحفيظ يا قادر يا مقتدر سبحان الرقيب الحفيظ يا قاضي يا عادل سبحان الرقيب الحفيظ رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك
فيا من وعد فوفى وأوعد فعفى اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. يا عفو يا غفور الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. يا تواب يا أواب الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. يا مجير يا منير الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. يا لطيف يا خبير الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. يا طهور يا شكور الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. يا بصير يا ظهير الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. يا لطيف يا خبير الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. يا منعم يا مفضل الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. يا مفتح الأبواب الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي العظيم. ولا إله إلا الله وحده لا شريك له الحليم الكريم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان الحنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم
إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا ماجد يا واجد يا حنان يا منان يا جواد يا حليم يا كريم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين، وإياك نعبد وإياك نستعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان قريبا فيسره، وبارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله العظيم وبحمده يستغفر الله وأسأله من فضله. يا مسبب الأسباب ويا مفتح الأبواب، يسر لنا الحساب وسهل علينا العقاب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان يسيرا فكثره، وإن كان كثيرا فخلده، وإن كان مخلدا فطيبه، وإن كان طيبا فبارك لي فيه، وإن لم يكن يا رب فكونه بكينونيتك ووحدانيتك، إنك على كل شيء قدير. وإن كان على أيدي شرار خلقك فأنزعه وانقله إلي حيث أكون، ولا تنقلني إليه حيث يكون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فارزقني من فضلك الواسع رزقا كثيرا طيبا وأنا خافض في عافيتك، فإنه لا يملكها أحد غيرك. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أنت ينقطع الرجاء إلا منك، وخابت الآمال إلا فيك، يا ثقة من لا ثقة له، لا ثقة لي غيرك. اجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنك تكفلت برزقي ورزق كل دابة، يا خير مدعو ويا خير من أعطى ويا خير من سئل ويا أفضل مرتجى، افعل بي كذا وكذا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
اللهم أنت الأول فلا شيء قبلك، وأنت الظاهر فلا شيء فوقك، وأنت الباطن فلا شيء دونك، وأنت الآخر فلا شيء بعدك. اللهم رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع ورب التوراة والإنجيل والزبور والفرقان الحكيم، أعوذ بك من شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إنك على صراط مستقيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أغن فلان ابن فلان من فضلك ولا تخله منه، فإنه مضطر إليك فقير إلى ما في يديك، وأنت غني عنه وأنت به خبير عليم. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا، إن مع العسر يسرا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم انقله إلى حيث أكون ولا تنقلني إليه حيث يكون، إنك على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم يا واحد يا مجيد يا بر يا رحيم، يا غني صل على محمد وآل محمد، وتمم علينا نعمتك، وهنئنا كرامتك، وألبسنا عافيتك. يا أبد يا سند يا صمد يا أرحم الراحمين، يا الله يا واحد يا أحد يا صمد يا أرحم الراحمين، يا الله يا عزيز يا جبار يا متكبر يا أرحم الراحمين، يا الله يا ذا الجلال والإكرام، يا عليم يا حليم يا كريم يا أرحم الراحمين، يا الله يا تواب يا أواب يا وهاب يا أرحم الراحمين، يا الله يا فتاح يا نفاح يا مرتاح يا أرحم الراحمين، يا الله يا ذا الجلال والإكرام، يا قادر يا مقتدر يا متكبر يا أرحم الراحمين، يا الله يا وكيل يا كفيل يا مقيل يا أرحم الراحمين، يا الله يا ملك يا قدوس يا سلام يا أرحم الراحمين، يا الله يا ذا الجلال والإكرام، يا ودود يا محمود يا معبود يا أرحم الراحمين، يا الله يا مجيب يا رقيب يا حسيب يا أرحم الراحمين، يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت.
سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب سبحان الرؤوف الرحيم اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما إنك على كل شيء قدير لا إله إلا الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن أشهد أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي وشر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت اللهم إن الضحى ضحاك والبهاء بهاؤك والجمال جمالك والقوة قوتك والقدرة قدرتك والعصمة عصمتك يا مفيد يا مدبر وهو على كل شيء قدير يا منيع يا سميع وهو على كل شيء قدير يا ظاهر يا باطن وهو على كل شيء قدير لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو
القدوس يا معيد يا مبيد وهو على كل شيء قدير يا بعيد يا قريب وهو على كل شيء قدير يا حنان يا منان وهو على كل شيء قدير لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس يا ودود يا محمود وهو على كل شيء قدير يا جبار يا متكبر وهو على كل شيء قدير يا مؤمن يا مهيمن وهو على كل شيء قدير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء اكفني ما أهمني مما أنا فيه شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير بحق هذا القرآن وبحق من أرسلته به وبحق كل مؤمن مدحته فيه وبحقك عليهم فلا أحد أعرف بحقك منك اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي اللهم إني أسألك بقوتك وقدرتك وبعزتك وما أحاط به علمك أن تيسر لي من التجارة أوسعها رزقا وأعمها فضلا وخيرها عاقبة اللهم أنت الأول فلا شيء قبلك وأنت الظاهر فلا شيء فوقك وأنت الباطن فلا شيء دونك وأنت الآخر فلا شيء بعدك سبحان الغني الرحمن يا واحد يا أحد يا مسبب الأسباب يا عفو يا غفور يا مسبب الأسباب يا نفاح يا مرتاح يا مسبب الأسباب سبحان الغني الرحمن يا تواب يا أواب
مسبب الأسباب يا نفاح يا مرتاح يا مسبب الأسباب يا بصير يا ظهير يا مسبب الأسباب سبحان الغني الرحمن يا قادر يا مقتدر يا مسبب الأسباب يا كبير يا متكبر يا مسبب الأسباب يا عالم يا حاكم يا مسبب الأسباب لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم لا إله إلا الله العليم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم يا بارئ البريات وغافر الخطيات وعالم الخفيات المطلع على الضمائر والنيات يا من أحاط بكل شيء علما ووسع كل شيء رحمة وقهر كل مخلوق عزة وحكما اغفر لي ذنوبي واستر عيوبي وتجاوز عن سيئاتي إنك أنت الغفور الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد